مساء الخير، تحياتنا للجميع. اخوان، هاي محادثة بيني وبين فهد. فهد هنا نكر بين هو فهد وقال انا هذا الحساب مشتريه وهذا الحساب مو لفهد الاصفر وانا اشتريته ب 100 نقطة. اول مرة اسمع بهذا الكلام. انا مو داعم، انا ابيع الكوينزات وماكو داعم. يعني هذا هو محادثاته. هنا أنا راح اثبت له بان هو هنا اذا تشوفون هنا بهاي هذا فهد سجل خروجه من المكالمة الجماعية هو وجاسم، هذا بني تميم جوا وراه. يا فهد، من تقول انا ما اعرفك بالحساب وكذا، وراها بفترة راسلني فهد قال انت ليش منزل فيديو وتقول باقوا حسابي؟ لا، انت اعطيتني الحساب. هي هاي المحادثة موجودة، هاي المحادثة شباب شوفوها مبينة. هذا فهد ومراسلني هنا. فهد، خذها نصيحة من عندي، انت راح تنفضح فضيحة، ومراسلاتك ادعم وانا دعمك بالخاص، وفلوس العالم البايقة كلها تريدها، كلها عند المستمسكات.